نزول ولا نزول. والسلام وتحية للألباب الراقية. اللي عطاو قتلة وعطاو طريحة المخزن، تحية إليهم. هذوك هما الناس اللي رفعوا لنا المعنويات باش تعرفوا شكون هما الألباب الراقية، هما اللي عطاو طريحة المخزن ونبذوه وعزلوه في شمال افريقيا. راه دابا باقا غير الجبهة والو، الزريبه راهم تالفين. دابا غادي نزيدو نفضحو واحد المخبر المندس، فضحناه المرة الاولى والثانية وغادي نزيدو نفضحوه حتى المرة الثالثة. شكون هو؟ هذاك الهاشمي الجروندي، هشام جريندو اللي كاين في الميريكان. تنقول لك الهاشمي الاسم ديالك الحقيقي، ما تترضاوش بالهاشمي. كاين الهاشمي وكاين هشومه، وهذاك الشيء اللي تدير وراه حشومه. مرق شي شوية وخجل من نفسك. راكم شفتوه بان بواحد الفيديو قصير، ما لقى على من عاوتاني باش يسعى ولاد سنس. انا اليوم غادي نخدم مع صحاب ولاد سنس، هذوك الجقايريه، هذوك الطلابه، هذوك المتسولين اللي ما عندش دين امهم الدراع د الرجال ينوضوا يخدموا. يا ماشي حشومه عليك جريندو، تتنشر زعما هذاك الصورة ديال الزبزافي ونعات الله عليك وتضلل الناس، تتقول هادو ما المغاربة اللي خصنا ندافعوا عليهم. الزفزافي ماشي مغربي، فهمتيها ولا ما فهمتيهاش؟ رحنا في واحد المرحلة انتقالية، سمعتيها ولا ما سمعتيهاش؟ هو النضال والكفاح والمقاومة، استقلال جمهورية الريف. خرجتي بهذاك الفيديو القصير باش تجقر لادزانس وكتقول هادو هما المغاربة اللي خصنا ندافعوا عليهم، وداير الصورة ناصر الزفزافي. الزفزافي قالها لكم شحال هادي في الخطابات ديالو، قال لك العياشي وتضامن مع راسك وحرر راسك من تعياش يا المخبر المندس يا الهاشمي الجروندي يا هشام جريندو. ماشي حشومه عليك تضل الناس. هادو هما المغاربة اللي خصنا ندافعوا عليهم، اللي طلبوا جامعه، طلبوا جامعه وطلبوا مستشفى، ولكن نحن في مرحلة انتقالية. هذاك الشيء تبخر، احنا دخلنا في واحد العام ديال 2025. باش ما تبقاش تضلل الناس، هادو هما المغاربة. ناصر الزفزافي ماشي مغربي. ناصر الزفزافي دابا حاليا عنده طلب انتقالي، كانت جامعه وكانت مستشفى وكان مركب ثقافي، دابا قال لك الاستقلال يا علال. سمعتيها ولا ما سمعتيهاش؟ ما تبقاش ديروا داك التمريرات ديال حنا عايقين بكم كيف تتحركوا، حنا عايقين بكم كيف تتخدموا. بحال واحد عاوتاني داك زكريا المؤمني، قال لك محمد السادس ها فين دوز راس السنة. إنا سنة عند دين امو ما عنده لا راس السنة ولا التالي ديال السنة، هذاك الايام ديالو كلها مشربكه. ايامه كلها ممزوجه، ما عندي لمو لا راس سنة ولا اخر سنة. مالكم خدامين تتلمعوا التصاور؟ هابي ندوز اين سنة عندي لمو راه ما تينعش، وراه ما تينعش. والمرض اللي عنده اخوتي باش تعرفوه، عنده ال cancer، السرطان في القولون، عنده السرطان، عنده المرض القبيح في المصران الكبير، بقوة اللي واكل عباد الله وشبعان حرام. سمعتوا ولا ما سمعتوهاش؟ عنده ال cancer في القولون ديالو، راه ما عنده لا كشف ولا والو. مول القولون هو اللي تيمشي تيعواج. باش نقول نصحح لكم بعدا هاد الخطا، هما الامراض ديالهم ما تيرضاوش باش يقولوها. صافي راه حاشاكم تيخرج غير بالخنشه من الجنب ديالو. سمعتي؟ حتى الطواليت راه غادية معاه وجاية معاه، تيخرج على داك الخنشه البلاستيكية اللي تتكون في الجنب. هذاك هو العاقبة ديال ولاد الحرام، ديال اللصوص وديال الشباره. المؤمني قال لك فين مشى يدوز. شوف اصاحبي شي عنوان زوين، وشوف شوف هادي المو ما عنده لا راس السنة ولا اخر السنة ولا نعاس ولا نوم ولا راحة. راك كتشوف ديال امو كيف داير، راكم كتشوفوا كيف داير. ولا عند ديال امو ال cancer في المصران الكبير، الماكلة وداعا والو. صاحبك ياكل، غادي ياكل الطاجين وياكل داكشي ممنوع عليه، غير ياكلو يقول له تمشي للمستشفى. غير الخبز محروق. بأن يكون في علمكم واتاي داير ماوي صفار، باش يكون في علمكم. والله هو اللي تيعاقب سبحانه عز وجل. وتنقول لجريندو هذاك الراجل اللي كتقول انت مغربي ماشي مغربي، هذاك قال المخزن بغيت جامعه، بغيت مستشفى، بغيت مركب ثقافي، بغيت بنيه تحتيه جميلة، بغيت نكون احسن دولة في العالم. ولكن المخزن حمار والبكا من المور الميت خسارة. نحن واحد المرحلة انتقالية تنطلبوا استقلال جمهورية الريف، ماشي المخزن، العالم. بأن يكون في علمكم مخزنك كان فايق وعايق، ماشي حتى يتصوروا به وحتى يعذبوه وحتى يطيحوا من القيمة ديالو. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ يغتصبوه بعصا، يحشيوالو في الديبور ديالو. هذاك الشيء ما هضرتيش عليه، وسير تكمشو، سير تكمشو. حنا قلنا لكم دابا المخزن كيف تيلعب. دابا المخزن راه خصو يتحارب مع الحزب الوطني الريفي ومع التمثيلية اللي كاينه في الجزائر. دابا شنو سيدير؟ راه قلت لكم انا ما غاديش يطلقوهم هذوك حراك الريف ولا حراك جراده ولا الحراك ديال الصحراء الغربية الجمهورية الصحراوية، ما يطلقوهم هذوك. فوقاش غادي يطلقوهم؟ وحتى يجي في هاد ولد الحرام منين يموت عاد يخرج الاخر يبقى يتصور بهم ان الوطن غفور رحيم. وهذا ملك الاخر سموه ملك الفقراء، وهذا غادي يعيطوا له ملك المساجين والمجانين، غادي يعيطوا له الملك ديال السجناء، ملك المناضلين. فهمتي؟ راه هادو الالعاب ديال المخابرات، حنا ما يدوخوناش. دابا راهم خدامين تيطيبوا فيهم في الحبس، دابا راه خدام ما يطلقوهمش، دابا راه تيوجدوهم وتيطيبوهم باش يحاربوا بهم الحزب الوطني الريفي والتمثيليه اللي كاينه في الجزائر العظمى. راهم خدامين بهاد القوالب، راهم خدامين في قلب الحبس. دابا راه كاينه دابا ما بقاوش يخدموا معاهم داك القوالب ديال شحال هادي. منين خرجت التمثيلية وخرج الحزب الوطني الريفي شوية راهم بدلوا معاهم الهيس. دابا راه تيطيبوهم. وقتكم راكم ما ضيعتوهاش، وقتكم راكم غادي تخلصوا فيها. وهاد السجن هذا شوف شنو كان غادي يوقع لكم، كنتو غادي تموتوا، كنتو غادي ديروا، كنتو غادي تفعلوا. راكم عارفين الكذوب ديال المخزن. علاش تيوجدوهم؟ باش يحاربوا بهم الحزب الوطني الريفي. وحنا داك الشيء ما تيهمناش. اللي عنده باب وحده الله يسدها عليه. سمعتيها؟ وحنا قلنا لكم هذاك الوطن للجميع، ديال الرياضة ماشي ديال واحد ولا جوج ولا. وقضية وطن هذيك راه قضية وطن. اللي جا مرحبا به واللي مشى الله يهنيه. نقص واحد زيد واحد، راني قلتها لكم، فهمتي؟ باش ما تبقاش اجريندو تضلل الناس. سمعتيها؟ هذاك ماشي مغربي، بان يكون في علمك. لحقاش نتوما ما عندكمش واحد الجرأة، نتوما غير جبناء ونتوما غير عبيد. سمعتي؟ نتوما غير جبناء ونتوما سوا عبيد. تنهضر مع دوك العياشة، هذاك المخبرين المندسين، منهم شي وحدين عاد جاو حنا غادي نفضحوهم. قلنا لك اليوم غير الفضح ديال المخبرين المندسين. واحد راه هنا عاد خرج بواحد القناة، خرج بواحد القناة جاي من الزريبة، مخبر مندس وسيكذب على راسو. ما بغيناش نجبدو السمية ديال القناة على حساب داك المنتدى ديالهم. غادي نقول لكم واحد العياش هو جا مؤخرا للبرازيل، واحد العروبي، وراه تيحارب داك عز الدين بوماني، فهمتي؟ وكلهم غير العياشه. انا ما تندافع على عز الدين بوماني ولا هذاك العروبي، ما دايرش حتى سميتو في ال profil. وخرج باش نفضحو، خرج باش نفضحو، ما تيلقاو باش يصوروا لا تسنس. راه جبد واحد الفيديو مصورو مع عديسه. هذاك عديسه راني تنعرف عمامو، تنعرف خوالو، تنعرف عماماتو، وتنعرف التريكه ديالو، تنعرف الاصل ديالو. تيسكن في مدينة فاس، والاصول ديالو خلق فاس، والاصول ديالو من نواحي ديال فاس. لا داعي باش نجبدو السمية هذاك القبيلة. وذاك العروبي خرج يصور عديسه وقال لك شرالو الدار. اشو الكذوب كي داير، قال لك شرالو الدار. شوف الكذوب كيف داير. وتيصور عديسه راني شريت له الدار، وخدام تيشوه فيه وتيقلقل فيه، والاخر شبعان مخدرات مسكين. راكم شفتو كي داير. وفي التالي قال له خصك تورينا هاد المخدرات. صافي بغى يخرج عليه خرجه وحده، فهمتي؟ بغى يخرج خرجه وحده، بغى يصيفطو للحبس عاوتاني. تيقول له ورينا المخدرات. شوف على كباش كي تيلعبوا. وانت شريتي العديسه الدار وانت باقي تتسعى غير لا تزنس، كتكذب على الناس، وقابض داك الطواله بالليل كلها على رجليك، وكتقول انت خدام صعيب عليك هنايا. اخوتي الخدمة صعيبة هنا. انا راه عندي اللجوء وعندي الاقامة وعندي الوراق ديالي كلهم محصل عليهم، حصل على وريقاتي كلهم، فهمتي؟ والخدمة صعيبة، ما خدموش حتى ولاد البلاد اللي عندهم الجنسية، غادي يخدموا هذاك. راه ممنوع تخدم شي واحد في ال noir. شنو تيخدموا هنايا؟ الا كاين شي كاميو غادي يشارجيوه ديال السلعة، ولا شي كاميون غادي يخويوه ديال السلعة، باش ما يبقاش يكذب عليكم شي واحد. هنا ما غارقين في الناس في البطالة، هنا اليد العاملة وراه طايحة، اليد العاملة هنا راه طايحة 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 طايحة. داكشي السميك هنا شحال داير؟ شحال السميك داير؟ داير 1000 حتى 1400 درهم، 1400 درهم السميك. عرفتي اخوتي الحريص 1400 درهم في الشهر. اياه تماره تماره تماره. المخير هنا فشي خدمة نقية نقية راه 2000 درهم، بان يكون في علمكم. هنا اليد العاملة طايحة، باش ما يبقاش يكذب عليكم داك الكذاب. انت شريتي الدار، شريتي الدار العديسه وانت باقي تسكعغط على رجليك في هذاك الليل. وشوف فين ساكن، ساكن في العروبية خارج سان باولو، تلقاه راه خارج بواحد 50 كيلومتر ولا 60 كيلومتر حتى ل 70. شوف كيف تيكذبوا، شوف كيف تيجيبوا الدل من الدريبه وباقين تيعيشوا. تنهضر على هاد العياشه ديال البرازيل، وباقين تيعيشوا وما تيحشم ما تيستحيا. دابا علاش ظرف بوماني؟ انا وما تندافعش على العياشه على بوماني ولا غير بوماني، تنقول لكم علاش دابا دار باغي يصور l'AdSense على عز الدين بوماني. علاش؟ لحقاش تفعلوا الكير، هذاك عروبي مطرق دكالي، هذاك راه دكالي عروبي مطرق، وجاي داك خارج يكذب علينا شرا الدار العديسه وخدام تيسفل به وتيشوه به. الدار اللي تشريها العديسه وسير شري، علاش جيتي من الزريبه؟ والزريبه جابك القهر لهنا، باقي نتوما بتاعياش هنا، وراه غير ما مخدامين ما والو اخوتي، راه تنشوفهم انا مزيان. انا راه تنبيع ونشري في الزنقة، وراه تنشوفهم دايزين حدايا وغي تيتسلقوا كي السلوكين، وغي دايري غي تيدوروا بحال هذاك الكلاب الضالة، وغي تيدوروا بحال هذاك الكلاب الضالة، وتيقيلوا غير تيرغلوا وتيدوزوا من حدايا. كاين شي واحد اللي تيشوفني عن بعد تيدير له زيد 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 زيد، راه كريستيانو الهامة. تنشوفو غير تيتنامى انا وياه، كنفهم لدين مول تندبلجو، تنشوف لمو الحركات ديال شنايفو، تنعرفو فين تيتكلم وفين تيهضر. شوف شنو، شوف هذا النظام شنو خلف، شوف هذا النظام على دل، وباقي قالك داير في ال profil داك هذاك العالم ديال ليوطي والعالم ديال البرازيل. البرازيل ما حسات غير بدين امك، البرازيل راه تتاجر مع العالم، سمعتيها ولا ما سمعتيهاش؟ وتا واحد ما تيتدخلها في السيادة ديالها. انت هذاك الراية دارها غير ليوطي والمستعمر الفرنسي. سير تحشم وسير تخجل، شريتي الدار العديسه نعاط الله عليك، انتم جايين تتفليو الكلب بالنص. والله ما كاينه لا خدمة لا والو هنا، اقسم لكم بالله تنبيع ونشري في الشارع، وتيدورو كي السلاك كيف هذاك الكلاب الضالة والزناقع. وكي تنشوفهم انا واش نعرفو منين تيهضر بالدارجة، حتى تندير انا ها تنشوفهم دايزين كي السلاك. كنت كتيشوفني واحد فيهم تيدير له زيد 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 زيد، راه كريستيانو لي زيد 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 زيد. شوف ديال امهم، شوف على نظام شنو تيخلف، شوف خلف الجهل وخلف التخلف. انت ديال امك علاش درتي داك القناة؟ باش تسعى AdSense، باش تشكر، سير تكمش، سير تكمش. وتنقول لكم العياشه وسير تحشموا على عراضكم. علاش جيتي لهنا؟ جيتي ديال امك الفقر وجيتي للدل، وهنا ما عند ديال امك ما غتصور تا لعبه. هنا راه مقوصه عليك ومريقلين عليك وطولاطين عليك ومصامر عليك. الكتافي وبهذا القدر.